Bon، السلام عليكم. هذه رافعة الصاني 25 طن. نعطيكم نظرة عامة على المقصورة الأمامية. بسم الله. عندك هذا la vitesse، عندك petit و grand، عندك هنا prise mouvement باش دير prise mouvement. دركا هادي في حالة السير، اما باش قال باش تخدم بالرافعة دير embrayage، دير quatrième وتبدل prise mouvement كيما هكذا، طلع واحدة وتهبط واحدة، من بعد تهز رجلك بواحدة واحدة على l'embrayage، فهمت؟ دي باش démarrer la pompe. زيد واش عندك؟ هادو مباين تاع المصابيح، عندك منها تاع essuie-glace، عندك الصنايع هكا lourd وهكا تولي léger، وهذا مصابيح نتاع les poutres، العوارض والارجل، وعندك هذه تاع ال 6 4، دير هكا تولي 6 4، صوني ما ولات 6 4. زيد واش عندك؟ الكاميرا الخلفية، شوف واش كاين. عندك المكيف، المكيف هذا. زيد واش هذا مكان هنا، ها frein parking، هكا طالع هكا ولا frein، تحب تطلق تطلق. زيد عندك هنا تاع الهواء، pression الهواء، قطع قرع تاع الهواء. هنا عندك kilométrage شحال مشيت، وهنا عندك kilométrage شحال مشيت، وهنا عندك السوايع شحال خدمت. هنا شحال الساعة خدمت، هنا ال kilométrage شحال مشيت، والباقي عندك قرعة تاع الهواء. باين الاكويات نتاع المازوت وتاع السخانة. هذا مكان. نزيدكم حاجة، باش دير prise mouvement باش ديرهم لازم frein parking، لازم يهبط، ما يبقاش طالع كيما هكا، لازم يهبط. كان ما تهبطش ال frein parking ما تخدم لكش prise mouvement. هذه هي. Bon، هنا عندك تاع train deuxième، هنا flèche الاول تاع التلسكوب الاول هذاك، هذا تاع الزيت سخانه، هذا تاع ال fin de course، وهذا fin de train، كي يكمل train يبقى بزوج دورات يشعل لك، وهذا تاع ال coupe تاع la cabine. عندك في الميكرو عندك هذا شحال راك مخرج، شحال راك مخرج، وهنا عندك الزاوية شحال من درجة راني مطبق مثلا. هنا عندك les brins شحال من لفات الكابل، هاو عندك شحال maximum ترفد، وهذا شحال راك رافد. ايوا باش تبدل les brins زعما باش ديرها 6 ولا 2 ولا 4 بال F 3، هاي F 3، F 3، ها 2 5 6 7 8. هاكي هاك. زيد باش دير السهم المساعد، هاي بال F 2، دير OK F 8، هاي دوك تبدل. ها 30 c'est bon. هذا مكان. هذا شحال العلو تاع الموفل، وهذا المدى، وهذا مكان. وهذه تسكت la sonnette. عندك في الأقفال هنا تاع الضوء باينين، وهذه تاع la vitesse تاع ال train تاع ال câble، est-ce que ديرو فكرون ولا ارنب، وهذه تاع ال train deuxième، تحاول تشغل ال train deuxième ديرو يشعل. وهذه ال chaînetage. وعندك هذه تسكت الموتور، هذه تكوبي la cabine، مانيطات، كلشي ما عاد يخدم، وهذه تبرد الزيت يسخن الزيت تبرد، وهذا من الضواو. هذا ما كان essuie-glace باين. وفي المانيطات هذه تهبط الكابل، هذه تطلع الكابل، هذه تطلع ال flash، هذه تهبط ال flash، وهذه تخرج التلسكوب، هنا تدخل التلسكوب، وهذه ال rotation منا منا. هذا مكان. وعندك المكيف التالي، ها هو المكيف.